اذا جيتوا لمدينة النجف، تحديدا بشارع الروان، تريدون تاكلون اكل يمني طيب ومرتب، فراح يكون احسن اختيار لكم هذا المطعم. وسوينا يمهم بعض الاكلات اليمنية وتونسنا بحسه الاكلات اليمنيه. قلت لهم اريد اسويهن بيدي، وفعاليات يمنيه تصير على الوجه. كله على كيلو 800 دجاج. أكبر خبزة داخل العراق، الحركة 711. صلي على محمد وآل محمد. احلى ميزة طبق فخاري، شيء صحي هذا. شلون نثري وحبايه بحبايتها. سوينا تشكيله يمنيه من مندي دجاج وكبسه لحم ومندي لحم، وبصراحة شغلهم معدل يمني وطعمه طيب. اول ما تقعد راح تنزل لك هاي الخبزة اليمنيه، طعمها رهيب، والبرم موضوع ثاني. اللي يحبون التشارب راح يدمنون هاي الاكلة. هذا ال soup مال البرم. لحم يطلعوه بطريقة مختلفة والتتبيله مالته تجنن. هاي يسموها الفحسه اليمنيه، لحم على حالها عالمي. يحبون الكبسات الخليجية، عندهم كبسة تموت. وشي على شي، اذا رحتوا للنجف لازم تجربون مطعم تراث اليمني، عندهم السلته يطلعوها بطاوات مختلفة وخاصة يمنيه حجريه. هذا اللبن جايب وياهم من اليمن. من البقرة؟ يمني.